La séance ديالي ان شاء الله غادي تكون حول le deuxième chapitre ديال la physique nucléaire. Deuxième chapitre de la physique nucléaire. J'espère bien le premier chapitre déjà c'est le tour. اللي فيه la décroissance radioactive بالكور les exercices ديالو. الان غادي ندوزو le deuxième chapitre اللي هو les noyaux et la masse et l'énergie. بطبيعة الحال تيكون واحد الرابط واحد الليزون بين لا ديكرواسيونس راديوكتيف وبين نوايو ماس انرجي. الدروس بجوج هادو فيه مفاهيم هادو فيه مفاهيم، ولكن ولا بدا غتكون واحد صله الربط بين الشابيتر الاول والشابيتر الثاني. غنمشيو مباشره للشابيتر ديال نوايو ماس انرجي. هاد لو بروميير شابيتر لا بروميير دي شوز تعرفوا بان في لا فيزيك ولا الشيمي عندنا دائما لي زونيتي. ما يمكنناش نتريتيو شي بارتي بلا ما نتكلموا على لي زونيتي. تعرفوا بان كاين لي زونيتي في لو سيستيم انترناسيونال وكاين لي زونيتي في لا فيزيك وفي الشيمي في دوطر زونيتي. في لا فيزيك نيكليير سي لا بروميير فوا ان شاء الله غادي تشوفوا دي زونيتي جداد دي جامي فيت ما عمركم شفتوهم، سواء في لا ماس سواء غادي يكونوا في لا ماس سواء غادي يكونوا في الانرجي. دونك لا بروميير بارتي اللي غنتكلم عليها هما لي زونيتي اون فيزيك نيكليير. لي زونيتي في لا فيزيك نيكليير. لي زونيتي كاين سواء غنتكلم على لا ماس سواء غنتكلم على الانرجي. إلا بدينا بلا ماس في لا فيزيك نيكليير. لا ماس أول حاجة في لو سيستيم انترناسيونال توجور لا ماس إلي إكسبريمي أون كيلوغرام. لا ماس إلي إكسبريمي أون كيلوغرام، مي أون جي دي في لو سيستيم كوا لو سيستيم انترناسيونال. تري بيان. في لا فيزيك نيكليير جديد كاين دي زونيتي جداد. اليونيتي الجديدة اللي غادي تبان وهي c'est ce qu'on appelle l'unité de masse atomique. L'unité de masse atomique. بحال بغيتي تقول هذه واحد الحال شي حاجه جديده، واحد الوحده جديده، سي une nouvelle unité. حطوها علينا في لا فيزيك نيكليير باش نخدموا بها. ابري غادي تعرفوا هذه زونيتي علاش جاوا بها. L'unité de masse atomique, on abrège ici U. U, il y a la première lettre de l'unité. Masse, c'est petit m. Ou atomique, c'est quoi? C'est A. Mais tout simplement, tel que vous voulez, U. Donc la lettre U, ça veut dire l'unité de masse atomique. Si je vous dis quelle est la définition, quelle est la définition de l'unité de masse atomique? La physique. Mais تنبغوا نجيو نحطوا واحد الحاجه ماشي تجي باراشوتي، نو تجي بناء على ديفينيسيون بناء على تعريف، ماشي غير تنجيو باراشوتي. لا ديفينيسيون ديال l'unité de masse atomique. Une unité de masse atomique, c'est quoi? C'est le 1/2, c'est le 1/12 multiplié par la masse ديال un noyau ولا un atome ديال الكربون 6/12. كاين اللي غادي يقول لي استاذ علاش هذيك 1/12 علاش ما تكونش 1/13 علاش ما تكونش 1/20. كاين اللي غادي يجي يقول لي استاذ علاش بالضبط درتي كربون 6/12 علاش ما نديروش كربون 6/14 لي زوطوب ديالو، علاش ما نديروش الالومنيوم، علاش ما نديروش المغنيسيوم. عندنا واحد النوع ديال التلاميذ اللي هما بحال بغيتي تقول تعجبهم بحال هاد النوع الاسئله. هي اسئله مشروعه ماشي تنقول ضد، اسئله مشروعه، ولكن هاد الاسئله المشروعه شي مره تكون ماشي في المحل ديالها. علاش؟ لان هذه سيتين ديفينيسيون. هذه سيتين ديفينيسيون اللي هما العلماء حطوها، حنا ما تنتصرفوش فيها. لان كاين اللي قال لي استاذ علاش درتي 1/12 ماشي سي با موا كي ابوزي 1/12
C'est pas moi qui ai écrit le carbone 614. C'est pas moi qui ai donné la définition. أنا وغيري تنوصلوا في الرابع تنجيبوا لي ديفينيسيون تنوصلهم لكم. دونك الله يجزيكم بخير. حاولوا تيفيتيو هاد النوع ديال الاسئله لان ساكاس لا تيت. ساكاس لا تيت وما تيخليكش تركز. ايوا دابا تمشي للحوايج المهمه اش تيوقع عليك؟ تبدا تناقش لي شي حوايج اللي لا اساس لها لان هذا الشيء محطوط بار ديفينيسيون. استاذ صافي كلام واضح. دونك l'unité de masse atomique c'est 1 sur 12 la masse d'un carbone 12. اسمحوا لي بغيت نمشي نحسبها. غادي ندير 1 sur 12 la masse d'un atome de carbone. Vous n'êtes pas obligé باش تحفظوه. وغدا في ليزيكزام ما غاديش نقول لك حفظوه. ما غاديش يجي في ليكزام يقول لك اعطيني لا فالور ديالي. نو لا فالور ما غاديش نعطي لكم لان سي با سي اونيتي. لا فالور تنكتبوها تنجيبوا لا كالكولاتريس ديالنا تنديروا لابليكاسيون ديالنا تلقاو 1,66 fois 10 à la puissance moins 27 كيلوغرام. يعني لو ميساج اللي باغي نوصل لكم هنا كاين واحد لا رولاسيون بين l'unité de masse atomique في la physique nucléaire avec l'unité في le système international. يعني واحد U هي 1,66 multiplié par 10 à la puissance moins 27 كيلوغرام. هاد لي دوني سيل فو بلي ما تنحفظوهمش باسكو تيكونوا في لي دوني ديال التمام. يعني ملي غتجي دير شي تمرين تلقى الاستاذ شنو يدير يعطيك هاد لي دوني هادو سواء في لي زيكزامان سواء في لي كونترول سواء في لي زيكزيرسيس. دونك هاد المعطى هذا سي با لابين باش تحفظوا الله يرضي. اذا قلت ان في التمرين دائما تلقاو اون ريلاسيون اللي تضرب ليا لونيتي دو ماس اتوميك مع لونيتي في السيستم انترناسيونال. المساله الثانيه لينيرجي. باغي نتكلم على لينيرجي بور لينيرجي لي زونيتي ديالو. لينيرجي لي زونيتي الا تكلمنا على لو سيستم انترناسيونال كلشي تعرف بان لينيرجي الي اكسبريمي اون جول. في النظام العالمي الي اكسبريمي اون جول. تري بيان. في لا فيزيك نيوكليير كاينه واحد لونيتي جديده سي سكون ابل ليليكترون فولت. l'électron volt. Électron, ça commence par quoi? Par E. Le volt, ça commence par V. أول سؤال اللي خصنا نطرحو أشنو هي la définition? Qu'est-ce que c'est que la définition ديال électron volt? La définition ديال électron volt هي l'énergie اللي تكون عند un électron في un champ électrique اللي تيخلقوا لنا une différence de potentiel ديال ان فولت. الكلام ديال الاولى باك علوم رياضيه اللي كانوا العام اللي فات الاولى علوم رياضيه كنا تنقراو دو بلاك ميتاليك شارجي. كاين لي شارج بوزيتيف ايكوا اي نيجاتيف. العام اللي فات كنا تنتكلموا على لو شون الكتروستاتيك ولا لو شون الكتريك. العام اللي فات كنا نتكلموا على اون ديفيرونس دو بوتونسييل اي il s'exprime quoi? Il s'exprime en volts. L'électron volt هي تناخذوا ان الكترون الي او موفمون في هذا المجال الكهروساكي ولكن لا طونسيون تكون ماذا؟ ان فولت. الالكترون فولت هي الانرجي ديال ان الكترون كي او موفمون اونتر دو بلاك اللي بيناتهم ان فولت. لا فالور تعطى في لي دوني. الا بغينا نكتبوا ان الكترون فولت بغيت نردو اون كوا؟ اون جول. اللي بغى فيكم مثلا يحفظها اونتر بارونتيز دي انا ما تنحفظوش كاينه واحد الطريقه بسيطه. ان الكترون لا شارج ديالو هي 1,6 فوا 10 على بويسونس موان 19 هذه معروفه ملتيبليي بار 1 فولت بار 1 تتبقى هذه سيتادير ان الكترون فولت هو تيساوي دائما 1,6 multiplié par 10 à la puissance moins 19 en joule. La deuxième des choses, c'est quoi? La relation, s'il vous plaît, il ne faut pas la prendre par cœur. Déjà, depuis les formules juge, ما نطلبش منك انت ولدي تحفظهم. تعرف لي دون. المسألة الثالثة هي أن كاين واحد ليميتي أخرى في لا فيزيك نيكليير. في الإنرجيا كاينة اف هذه تنقراوها اف. اف هي او في الكترون فولت. كاين واحد الوحدة أخرى هي ان ميجا الكترون فولت. تنقولوا ان ميف
1 ميجا الكترون فولت. هذه انا في الراي ديالي الاستاذ في التمارين مثلا ما خصوش يعطيها لك، لان تعرف الميجا شنو هي. 1 ميجا جول، 1 ميجا اوم، 1 ميجا اكسترا. لو ميجا، 1 ميجا هي مليون، هي 10 على بيسونس 6. دونك عندما نقول 1 ميجا، 1 ميجا هي 10 على بيسونس 6 وتنديروا هنا الكترون فولت. سيل فو بلاي هذه خص تكونوا لاعبين بها. ستيفانير انا غندير لي هنا واحد 3 ديال النجمات باش نعبر لك بان هذه العلاقه خص تكون حافظها. دونك الزمان هذا امام اتونسيون 10 على بيسونس 6 الكترون فولت. الا شفتوا لي العلاقه الثانيه والثالثه نقدر نجبد ان ريلاسيون اونتر لو ميف اي لو جول. بغيت علاقه بين لو ميف اي لو جول. اش غتعطينا؟ ان ميف هي 10 على بيسونس 6 كوا الكترون، حيت سمحوا لي هذه. ان ميف هي 10 على بيسونس 6 الكترون فولت. غادي نجيو نخليو 10 على بيسونس 6 غنحيدو هذه. اشنو هي ان الكترون فولت؟ هي 1.6 فوا 10 على بيسونس موان 19. غتولي هي 1.6 فوا 10 بيسونس 19 فوا 10 بيسونس 6 هي 10 على بيسونس كوا موان 13 جول. اذا هنا ولات عندي اون اوتر ريلاسيون. اش فيها؟ فيها لو ميف وفيها لو جول. نفس العمليه غير ديالكم. on ne prend pas par cœur ces formules. On vous donne les formules et à utiliser les exercices. كلكم غتقولوا لي استاذ هاد لي فورمول فين تيخدموا؟ انا جاي، انا غادي نجي. دونك غادي نحيدو دابا هاد الشيء هذا. اذا تكلمنا على كوا؟ تكلمنا وليداتي على لي زونيتي دو لا ماس. سمحوا لي مره تنمشي للبيسي باسكو كاين ناس تيدخلوا خصني ندخلهم. فوالا تكلمنا على لونيتي دو لا ماس، تكلمنا على لونيتي ديال ماذا؟ لي زينيرجي. La deuxième des choses là. Donc, j'ai dit la première partie, il s'agit de les unités. Hein? Il s'agit des unités سواء في ماذا؟ في la masse ou bien سواء في ماذا؟ في l'énergie. اوكي. المسألة الثانية، شكون فينا اللي ملي تيتذكر ولا تيسمع لا فيزيك نيوكليير ما تيتذكرش واحد لو سافون، واحد العالم اللي معروف لا فيزيك نيوكليير كلكم عارفينه هو هذاك اينشتاين. وما كاينش شي واحد فينا اللي تيتذكر اينشتاين ربما شي واحد لا فورمول ديالو خدم عليها، اشتغل عليها، دار عليها ابحاث ديالو باش يتوصل واحد لا فورمول ديال اينشتاين. كلكم غتعرفوها. اذا باغي نتكلم على لا فورمول ديال مسيو اينشتاين. مسيو اينشتاين اش تقول؟ تقول بان او، واحد او غادي كلشي تعرفها، تساوي كوا ام فوا سي كاري. دابا الان كون سولت شي واحد فيكم واش هاد العلاقه قاريها ويمشي قاريها غنقول شرحها لي. ماشي شرحها لي، هي ديمونطريها. تي تو با ديمونطري. السيد راه دوز فيها حياته كامله باش يجيبها لك انت. تي تو با ديمونطري سا او ايكال ام سي كاري. تي تو با لا ديمونطري. هذه سي اون فورمول démontré par Einstein. Toi, tu démontres rien. ولكن toi, tu démontres rien. ماشي ثاني تاخذها بيتمون. اشنو هي هاد او؟ اشنو هي هاد ام؟ اشنو هي هاد سي؟ هذه سي سكون ابل هاد او هادي تتسمى لينيرجي لينيرجي دو ماس، ولا تنقول انرجي ماسيك. يعني اينشتاين ثبت لينا ماذا؟ اي حاجه عندها اون ماس عندها اون انرجي. كاع اللي عنده اون ماس، اي حاجه عنده اون ماس اوبليغاتوارمون سي فو بلاي راه غتكون عندها اون انرجي. ملي تنقول هاد العلاقه ديال اون ماس تلمد لي شويه على بال وقاف زين وربما قراو الكور ولا بحثوا شويه يقدروا يقولوا واحد الحاجه. استاذ هاد لا ماس هادي علاش تتكلم؟ واش الي اوروبو ولا الي اوموغون؟ الاساتذه من وجد في القسم تنقول لكم بان اوروبا هذه سي لينيرجي دو ماس ديال اي حاجه، ولكن الي اوروبو. اشنو هي اوروبو؟ سيتادير نو بوش. ولكن غدا غتمشي التعليم العام، ربما تسمع حاجه اخرى. ملي غتسمع غتقول بحال حاجه كانوا تيقولوا لي، تقدر في نفسك تقول كانوا ماشي تيكذبوا،
غتقدر تقول شي حاجه ما عرفتش هذه يمكن تقولها غتقول ودابا هما قالوا لنا هذه البارح قالوا لنا هذه واش هذوك ديال البارح داك الشيء اللي تيقولوا واش هو هذا ولا تتبدا لان بدا فيك شنو غيكبر غتبدا هذه اللي فالابل pour les sols pour اي حاجه au repos ولا au mouvement avec une vitesse v très inférieure à la vitesse de la lumière. يعني إلا كان ان سوليد او موفمون ما كاين حتى مشكل نطبق لا فورمول ا كونديسيون لا فيتيس باش غادي تكون تري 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 انفيريور معناها نيجليجابل بارابور ا لا فيتيس لا لوميير. كاين فيكم اللي غيسولني يقول لي استاذ مزيان وإلا كان هذاك السيد غادي بلا فيتيس لا لوميير ولا شي واحد غدور لي في الخوا ويرجع يقول لي كبر لا فيتيس لا لوميير لا غيقول لك اودي هادشي خارج المقنع قدام ملي غتمشي التعليم الالي ان شاء الله غادي يبدا الاستاذ يقول لك شوف اولدي الا كان داك لو سوليد غادي بلا فيتيس مثلا قريبه لا فيتيس دو لا لوميير غيقول لك اجي كاينه اون ريلاسيون اخرى ديال لا ماس اكسيتيرا هادشي ماشي وقتو دابا المهم انا قلتها لك غدا ملي غتسمع غتقول في الثانوي كانوا شاروا ليها وإلا ما شرنا ليهاش ماشي ايه كاين استاذ ما غاديش يجبدها علاش باش ما يتلفكش وتبقى هاني في الدماغ ديالك اذا قالها ولا ما قالهاش هذا بالنسبه لي ماشي مشكل اوكي. اذا قلنا بان هذه سي كوا لينيرجي دو ماس ملي تنبغيو نديرو عفاكم لي كالكول اتونسيون هذه خصها تكون اون كيلوغرام تنتكلم في السيستم انترناسيونال والسي هي 3 10 لا بيسونس 8 متر بار سكوند لو سيستم انترناسيونال. ملي غادي تعوض ليا لا ماس اون كيلوغرام هذه 3 10 بيسونس 8 لينيرجي اون سيستم انترناسيونال اللي هي لو جول. اذا هاد العلاقه اش كنديرو بها ملي غنقول لك هاد لابروس هادي خرج ليا لينيرجي دو ماس ديالها سهله شوف لا ماس شحال كيلوغرام multiplié par 3 10 à la puissance 8 au carré, la valeur en quoi? La valeur en joule. اللي تنخاف منه واحد الحاجه غادي نجي نقول لك مثلا خرج لي لينيرجي دو ماس عقلوا على السميه دابا لينيرجي دو ماس بيان اون دي اوسي لينيرجي ماسيك خرج لي لينيرجي دو ماس ولا لينيرجي ماسيك مثلا ديال ان الكترون كلكم باش ما نقولش كلكم باش ما نتهمكمش كاين اللي غادي يقول لي استاذ ودابا لينيرجي دو ماس دان الكترون غنكتبوا هي لا ماس دان الكترون ملتيبلي بار سي كاري استاذ في السنوات اللي دازت كنتو تقولوا لنا بان لا ماس دان الكترون اللي نيجليجابل كاين اللي غدور لي في راسو دابا غيقول الالكترون كانوا تيقولوا لنا لا ماس ديالو اللي نيجليجابل مزيان بويسك لا ماس ديال الالكترون اللي نيجليجابل اذا لينيرجي ماسيك ديال الالكترون ما كايناش. الله يرضي عليكم راه القضيه ديال اش نقول لكم من خلال التجربه ديالي مع الكتاب ديالي في القسم تمشي ليه الالكترون علاش تمشي ليه الالكترون علاش تمشي لك شي حاجه اخرى لان عرفت انا بان الدماغ ديالك ديجا سمعتي الكترون لا ماس نيجليجابل بقات لك ربما في مخك غتقول كانوا تيقولوا لنا لا ماس ديال الالكترون نيجليجابل اذا لينيرجي دو ماس ديال الالكترون اللي نيجليجابل. اسمح لي بعد واحد القضيه ديال نيجليجابل راه ما تنجيوش نقولوا لا ماس اللي نيجليجابل فين قلناها لكم في لي زاتوم في طرون كومون كيكون عندنا النوايو فيه لي بروتون ها هما وفيه لي نوترون ها هما وكاين لي زيليكترون كيتورن اوتور دي نوايو لي زيليكترون كنا تنكومباريو كوا لا ماس دان الالكترون بارابور ا لا ماس دان بروتون ولا تنكومباريو لا ماس دان الالكترون بارابور ا لا ماس دان نوترون كنا تلقاو بان لا ماس ديال الالكترون اللي تري انفيريور ا لا ماس دان بروتون ou bien la masse d'un neutron وكنا تنقولوا لكم بان لا ماس دان الالكترون اللي نيجليجابل بارابور لا ريلاتيفيتي ريلاتيفمون ما يمكنش تقول علاش اخويا غتجي انت دابا تحقرني وتقول لي استاذ انت كنت ديك 70 كيلوغرام نيجليجابل علاش تحقرني علاش نيجليجابل بارابور الواحد فيه 180 كيلو انا نيجليجابل هي ولكن فيه 70 واحد فيه 10 كيلو انا نيجليجابل هو اللي نيجليجابل
La notion de négligeable, elle est fausse. Il est par rapport. تنقولوا par rapport. أنا لا سولتك على quoi l'énergie de masse d'un électron. Je n'ai pas comparé par rapport à un chef d'accord. Tant que je n'ai pas comparé, il a قد être négligeable في الجدالية. Ok. Je t'ai donné une poussière, un grain de poussière, un grain de poussière. شحال الراس ديالي 0,0000000 سي با مو عنده لينيرجي ماس واحد قال لي صغيره بزاف غادي نعملها ما عندكش الحق ما عندكش الحق تعملها شكون اللي قال لك نعملها كومباريتيها مع شحال اخرى tu peux pas négliger sans faire une comparaison دونك ردوا لبنات القلب ديال الله يرضي عليكم هادشي جبتو لواحد السير غادي يجي من البيت الله يرضي عليكم نيجليجي من الراس لا اوكي تنيجليجي من الراس لا هاد لا فورميل فضيناها هاد لا فورميل الاستاذ القيسم غيقول لكم استعملوها باش تجبدوا واحد الحاجه غيقول لك اعطيني واحد او عقلوا مزيانه او ايكال ماف باغ سيكان وسمحوا لي غادي نعطيكم لا ريبونس راه غديروها في القسم واحد او هي 931,5 متر باغ سيكان ما كنحفظوهاش طونسيون تعطى في لي دوني وهي مهمه بزاف في لا فيزيك نيوكليير ملي غندخل الكور غتشوفوا الدور ديالها ما نحفظش طونسيون ما تحفظوش تعطى في التمارين ولكن بويسك ان النيفو ديالكم لا شكوا فيه النيفو ديالكم طالع بغيت نمشي ديمونطري بغيت اسيدي نمشي ندير ليها اون ديمونستراسيون اوكي تبعوا معايا لا ديمونستراسيون ديالها ولكن من خلال لا فورمولا من خلال هذه غنكتب بان او لينيرجي او تبعوا مزيان هي لا ماس شتي هاد لا ماس هذه غادي ندير فيها انا واحد او شكون اللي عطاني السيفر ندير واحد او هي مكتوبه هنا فهمها ماشي غير جيت ودرتها لا ماس حيدتها درت فيها ان او باسكو ديجا سا فيغور هنا ان او وغنكمل نوبليي با فوا كوا فوا سي 4 غادي ايغال اشنو هي واحد او اون كيلوغرام واحد او اون كيلوغرام غادي نرجعوا لي دوني ديالنا هي هادي واحد او اون كيلوغرام هي هادي غنشد هادي نحطها هنا 1,66 ردوا البال fois 10 à la puissance moins 27 mais attention en quoi en kilogrammes صحيح وستة la valeur de C 3 fois 10 à la puissance 8 le taux carré la vitesse de la lumière plus vite تنجيب لا كالكولاتريس ديالي غنحسب غتعطيني واحد لا نومبر اشنو هي اليونيتي ديالها puisque j'ai utilisé le kilogramme du système international puisqu'on a utilisé le mètre par seconde du système international donc l'énergie في السيستم international شنو هي لو جول داك الجواب اللي غادي يخرج ليا غادي يخرج اون جول غادي نردو المال غادي نردو اون مال لا فورميل هاي شوفوها مزيان جي دي توتالور بان ان ميف ان ميف égal à quoi 1,66 on va calculer 1,6 1,6 fois quoi 10 à la puissance moins 13 en joule إلا بغينا هذه اون جول نردها اون ميل هنا غادي نشد دابا هذه غادي نقسم الثلاث لان غتعطيني هنا ان جول بالبال الا بغيتي تحسب هذه ان جول غتعطيك ولدي ان ميل regardez là sur quoi 1,6 10 à la puissance moins 13 يعني غنشدو دابا هذه غادي نقسمها par quoi 1,6 10 puissance moins quoi moins 13 ولكن ذاك الجواب غادي يكون ماذا غيكون بالميف هذا العدد اللي غتلقاو هنا غتلقاو 933
تقريبا فاصلة 5. في الاخر غنستنتجو ماذا؟ هذا الشيء كامل البحوث ديالها دابا في البدايه بديت بهذا، في الاخر غادي نعطيكم الورقه راه مكتوب فيها هذا الشيء هذا ندوزها لكم في الجروب تشوفوها. في الاول بديت ب 1 اس سي كاري. هنا بغيت نعرف انا الهدف شنو هو. هاد 1 فوا او 1 واحد او في سي كاري ايكالا كومبيان دو متر. هذا هو لوبجيكتيف. عوضنا ان او مشينا لسيدنا السي كاري وانا نتساءل واحد او في سي كاري. انا غنكتبها هنا. بغيت نعرف واحد او ملتيبليي باغ سي كاري est égal à combien de mètres. مشيت نخدم 1 رديتها en كيلوغرام، سي عطيت لا فالور نيميريك ديالها، حسبت بالونيتي في السيستم انترناسيونال اون جول، قسمت على 1 6 ديسموال 13 عطاتني اون ميل، عطاتني في الاخر هذه، يعني عطاتني 933 تقريبا 15 اون ميل. وصلت للجواب بعد زيدتي منها ان او غتعطيني 933.15 ميل كاينه فوا سي كاري. غادي نهبطها تولي بار سي كاري. ولكن تعرفوا هذه القضيه ديال الوحدات هكا سون دي فالور ابروكسيماتيف. علاش؟ لان هذيك 1.66 باقي ارقام بريم تما اللي تيخليوهم في لي دوني. ملي تنجيو لي دوني تيعطيكم لي ريزولتا هو هذا، تيقول لكم واحد او تساوي 931.5 متر بار سي كاري. انا اش لقيت 933. انا لقيت 933 هما تيعطيو 931. على كل حال هذا ماشي مشكل. كاين وليدات لان ربما كان اللي تمشي لي لا كونيكسيون، كان اللي تيخرج عاود يدخل. تنريزيمي هادشي اللي درنا تقريبا في ثلث ساعه. في لا فيزيك نيكليير كاين لا ماس، كاين وليدات الانرجي. في لا ماس كاين دو زينيتي، كاين لو كيلوغرام لي او. العلاقه بين او والكيلوغرام ها هي. في الانرجي كاين 3 الوحدات، كاين جول، كاين الكترون فولت، كاين ميغا الكترون فولت. ان الكترون فولت هل عدد القيمه ديالو اون جول. 1 ميغا الكترون فولت 10 بيسونس 6 الكترون فولت. بغينا هذه اون جول، يكفي نحيدو هذه وندخلو فيها هذه. وصلنا لا فورمي ديال اينشتاين. جيدي في لا فورمي ديال اينشتاين، العلاقه اينشتاين ان كل حاجه عندها لا ماس، الكترون، بروتون، نوايو، انت، انا، نحن، اي حاجه عندها اون ماس راه وليدي عندها اون انرجي. تقدر دابا انت تقدر تحسب الانرجي ماستيك ديالك. شوف شحال فيك من كيلو، خرج الحاسبه هذاك الكيلوات اللي فيك ضرب في السي كاري لا فالور عندك كالكولاتيز غتلقى شحال فيك من جول. ومنين تلقى شحال فيك من جول سير دورها المال. متفقين يا استاذ؟ تري بيان برافو. دونك لا فورميل ديال اينشتاين غنكتبها لكم هنا لان ابري غنحتاجها. لينيرجي دو ماس ولا لينيرجي ماسيك دان كور كيما بغى يكون النوع ديالو. ماس كبيره ماس قليله براسها تتساوي دائما لا ماس ملتيبلي بار كوا بار سي كاري. بيان سور بلا ما نقولها راه ما كاينش لينيرجي اللي بويسك لا ماس اللي بوزيتيف بويس سي اللي بوزيتيف صافي كوا l'énergie de masse elle est toujours positive. Mais qu'il y ait une énergie de masse négative. Ok. La deuxième partie, c'est là. Donc, deuxième, quand on dit, il fera la relation d'Einstein. كاين شي واحد فيكم اللي غادي يقول لي استاذ راه كاينه واحد العلاقه اخرى استاذ. كاين علاقه استاذ ديال دلتا او. دلتا سيتادير لا فارياسيون. استاذ الا مشينا نديرو دلتا او غتعطيني استاذ دلتا ام سي كاري. صحيح كاينه، ما بغيتش نجبدها لان ابري غادي نحتاجها نجبدوها. اوكي استاذ. بارتي الثالثه غادي ناخذ ان نوايو. عندي ان نوايو هو واحد نوايو معين كي سكون تروف على الانتيريور دي نوايو. اون تروف لي نيوكليون البروتونات والنوترونات. عندنا لي بروتون هما هادو بروتونات كومسا، هادو غنسميهم انا لي بروتون لي بي. الرمز ديال نوضو بروتون سي زد بروتون. هنا غادي ناخذ واحد العدد باش نقرب لكم واحد الفهم ساهل. عندي 1 2 3 4 5.
مثلا عندي انا 5 بروتون. À l'intérieur du noyau, on trouve également les neutrons, neutronnets. Ce sont des neutrons. Voilà. Les neutrons, العدد ديالهم شكون هو n. وإذا كان عندنا un noyau dans le symbole, la représentation symbolique à z, le nombre de neutrons c'est quoi? A moins z. Donc, à l'intérieur du noyau, vous avez un certain nombre de protons, vous avez un certain nombre de neutrons. Et n'oubliez pas, il a خدينا عدد هنا مثلا 1 2 3 4 5 مثلا 6 غندير باغ اكزومبل عندي 6 ديال النيوترونات. إلا جمعنا لي بروتون، إلا مشينا نجمعوا لي بروتون بلس لي نوترون كاملين اش يتسموا لي نيوكليون بالعربيه النويات. دونك هادو سميتهم لي نيوكليون. لي نيوكليون شكون الرمز ديالهم هو العلاقه باش نخرجوها هي زد بلس ان. بحال انا عندي شحال؟ عندي 5 الى 6 غتعطيني 11. دونك عندي 11 نيوكليون. هاد النواه هادي قلت لكم واحد السؤال، واش عندها اون انرجي دو ماس؟ بيان سور عندها استاذ، بيان سور عندها الانرجي دو ماس. علاش؟ لان ذاك النويو عنده اون ماس استاذ. غاليا هاد النويو غادي ناخذو في واحد ليطا انيسيال. غنقول لكم عطيوني الانرجي دو ماس ديالو في ليطا انيسيال. لا فورميل d'Einstein سي كوا؟ هي لا ماس ديال داك النويو multiplié par quoi? Par C carré. Délégué l'État. Calculer l'énergie de masse du noyau tel, tu appliques la formule, le noyau Oroco bien sûr, tu appliques la formule, tu as la valeur de la masse, tu appliques la valeur de C, tu fais les calculs. مثلا سمعوا مزيان، مثلا درتي الكالكول ديال ولدي لقيتي مثلا 5 متر، وغادي نقول لكم الطريقه باش نحسبوها، الطريقه باش نجيو نحسبوها. عطيتك انا لا ماس بيروال من عندي، قلت لك مثلا 120.5 3 7 4 مثلا اي، لان تعطوني ماس بالاي. اول حاجه ملي نعطيك شي فالور بحال هكا وفيها لا فيرغول ارقام، ما عندكش الحق تصرف فيها، خليها هكاك. ما كاينش ماجوري، ما كاينش مينوري، ما كاينش ابروكسيماتيف، فينا با لو دروا تصرف هذا الشيء. هضر الفيزياء النوويه وجهكم على الله، ممنوع داك الشيء ديال ابروكسيماتيف تقريبا، داك الشيء ما خدامش، تقدر تخرج على راسك. ودابا نعطيكم واحد التمرين ونشوف واش غيوقع. تندير اي فوا كوا فوا سي كاري. ملي غتبغي تحسب، الا عطيتك هذا المعطى هذا عطيتك واحد اي est égal à quoi? 931,5 mètres par C carré. غتكتب 120,53 4 7. شكون هذه؟ اف سي كاري. راه الا شتي هذه، راه الا مشيتي دير 1 اف سي كاري، الا ضربنا هذا العدد في هذا غيعطينا شحال؟ 1 او في سي كاري. ها هي غتبقى لينا هذا النومبر هذا غيبقى 931,5 كوا ما فيعنيش. غادي نكتب هذا العدد هو الاولاني. شكون اللي غيبقى ليا؟ بقات او مضروبه في السي كاري. هذيك او مضروبه في السي كاري كامله غتحيدها، عوضها ليا بهادي ملتيبلي بار 931,5 اون ميف. تجبد لا كالكولاتريس ديالك تتحسب الجواب اون ميف. استاذ واضح؟ غادي نحيد هذا الشيء هذا، غادي نعطي شي رقم من عندي. مشينا درنا التطبيق العددي مثلا، درنا التطبيق العددي ياك، عطاتنا مثلا 50 كوا 50 متر. شنو هي 50 متر؟ هي الانرجي دو ماس ديال دوك النوايو اوروبو. عندك وليدي النوايو حطو اوروبو، ها هو النوايو، خرجتي ليه الانرجي دو ماس ديالو. مزيان، جيت سولتك قلت ودي اش بالك في واحد القضيه؟ شنو هي؟ شتي هاد لي نيوكليون اللي كاينين هنا ils sont attachés. هي مجموعين، لان في النواه تيكونوا فيها دوك لي نيوكليون مجموعين.
بحال قلتي واحد الرمانه الحبات اللي فيها الداخل مجموعين شادين في بعضياتهم. دونك تكون تفهموا بان هاد لي نيوكليون هادو اللي سون طاشيها ولا تنقولوا اليتا كومباكت مجموعين شادين. غنقول لك ولدي بغيت دير واحد القضيه. شنو هي استاذ؟ بغيتك دير لهم ليكستراكسيون لا ديسبيرسيون، بغيتك تفرقهم تشتتهم تفرق. سيتادير هاد لي بروتون سمحوا لي غادي نحول هذه ليطا فينال. واحد ليطا فينال هنا نكتب لكم هنايا ليطا فينال. هادوك لي بروتون بخمسه اللي كانوا مجموعين فصلهم اكستراكسيون ديسبيرسيون، واحد هنا واحد هنا واحد هنا واحد هنا واحد هنا. سي لو ميم نومبر دو بروتون كانوا خمسه غير بقاو خمسه. لا ديفيرونس شنو هي؟ في الاول كانوا اتاش غوليي بين بعضياتهم، في الاخر ولاو مفرقين ولكن اوروبا. يعني بحال لا غتبقى تفصل فيهم تفصل تحيدهم ولكن تحطهم يبقاو اوروبا. ها هما عندي هنايا. اذا عندي خمسه تاع لي بروتون غادي يبقاو لي ايضا خمسه تاع لي بروتون. سي لو ميم نومبر. وهذا البروتون راه هو هذا راه ما تغير فيه غير كان مشدود مع خوتو دابا فرقتيهم. اوكي غادي نشدو هذيك لي لوطرون اللي عندي في سته. لي لوطرون حتى هما غادي نشدوهم 1 2 3 4 5 و 6 لوطرون. يعني حولنا النواه من ليطا ديال كومباكت ليطا ديال كوا لي نيوكليون سون غولاشي. نقولوا غولاشي اكستراكسيون ديسبيرسي سميها اللي بغيتي. ماشي هو المشكل. السؤال اللي عندي بغيت نخرج لاماس ديال هادشي كامل، هذا وهذا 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 كاملين. بغيت نخرج لاماس ديال لي نيوكليون سيباري، لاماس ديال لي نيوكليون ولكن راه سيباري. كلشي غادي يقول لي الاستاذ، غتقول لي استاذ هي لاماس ديال هذا زائد لاماس هذا زائد لاماس هذا زائد لاماس هذا تكملهم صحيح. وبما ان لي بروتون كلهم عندهم لا ميم ماس اش غندير؟ غادي نكتب هي 5 في لاماس ديال بروتون. يعني غادي ناخذ لاماس ديال بروتون واحد وغادي نضرب في لو نومبر دو بروتون اللي هما 5. صحيحه استاذ؟ زيد شحال عندي من نوترون؟ عندي 6. غادي ندير 6 فوا لاماس ديال لاماس ديال النوترون. وانا غنعطيك التمرين لاماس ديال البروتون ونعطيك لاماس ديال النوترون وغادير الكالكول ديالك. اون جينيرال سي كوا 5 سي زد. اذا غادي ندير هي زد فوا لاماس ديال ان بروتون بلس سي كوا 6 سي لو نومبر دو نوترون ا موان زد. اذا غندير هي ا موان زد ملتيبلي بار كوا لاماس ديال نوترون. اما لو نوايو اللي عندي هنايا في البدايه هاد لو نوايو لاماس ديال لو نوايو هي ام اكس ا زد. Quelle est la différence entre la notation mx à z et znp plus a moins znn؟ هاد mx قبيله شبهت لكم النواه بالرمانه. شتي هذيك الرمانه كانت مجموعه ديتيها الميزان عبرتيها عطاتك 200 غرام. هذيك 200 غرام هي مجموعه واضحه استاذ. اشنو هذا؟ راه حتى هي الكتله ديال الرمان ولكن دوك الحبات اللي فيها ماشي مجموعين مشتتين. يعني راه العناصر اللي هنا العناصر اللي كونستيتيو اللي كاينين هنا هما لي ميم كونستيتيو اللي كاينين هنا، لو ميم نومبر لي ميم زيليمون لي ميم وجوه لي ميم كلشي. راه داكشي اللي هنا هو اللي كاين هنا، غير الفرق في حاجه واحده. هنا كانوا مجموعين لهاد الجهه بحال السيلوات اللي عندي. سمحوا لي هادشي تيبغي شويه د الخطر. شتات السيلوات مجموعين شفتهم مجموعين عبرتهم فيهم 100 غرام. 100 غرام هي ام اكس صافي. الاخرين لا تفرقهم غتعبر هذا بوحدو وهذا بوحدو وهذا بوحدو وهذا بوحدو.
خصك تفرقهم كاملين وتحسب لي لا ماس ديالهم هي هذه. كون سولتكم نقول لكم في الراي ديالكم قارنوا لي لي ماس ديالهم جوج، قارن كومباري لي لا ماس ديال هذا ولا ماس ديال هذا. سي جيتي على بلاص غادي نقولوا استاذ حتى حنا كنا تنقراو قلنا هكا استاذ واش العدد تاع لي بروتون هنا هو اللي هنا؟ وي. اسكو سي لو نومبر دو نوترون اللي هنا اللي هنا؟ وي. ايوا استاذ راه نفس لاماس، استاذ راه ما يمكنش راه نفس لاماس استاذ 5 د البروتونات 5 د البروتونات 6 ديال نوترون 6 ديال نوترون. البشر اللي هنا والبشر اللي هنا غتكون لا ميم ماس. هذا منطق، وانا كيقول كاين اللي عندكم غادي يكون عنده المنطق. كاين اللي داروا الدرس ربما قالها الاستاذ قال لي استاذ سمح لي راه نفس لاماس. كاين اللي مازال ما قراش الدرس. هذه النقطه ستطرح في القسم. هذه النقطه يونس كادي بغى يسول شي سؤال. يونس تسمح لي يونس؟ يونس تفضل. أستاذ راه ماشي نورمال أن يكون هادوك الآخرين مجموعين ملي يتفرقوا يكون عندهم نفس لاماس، حيتاش هادوك اللي مجموعين راه خاصهم واحد الطاقة باش يتجمعوا، يعني ملي خاصهم يتفرقوا خاص تكون عندهم واحد الكتلة زايدة على حساب قانون اينشتاين قال كي قال ام سي سكوير. هذا هو المنطق. ميرسي بوكو. شكرا جزيلا. شكرا جزيلا الوليد تيقرا عندي. شكرا جزيلا. تبارك الله عليك يا ولدي. تبارك الله عليك. اسمحوا لي الدراري، ملي تنقول المنطق بحال قلت لكم ويل للمصلين مازال ما كملتش الآية. انا تنمشي دابا الوليد تيقرا عندي هادشي درناه جا بغى يعاود مرحبا به ما كاين حتى مشكل. عندما اقول واحد الحاجه اقول ويل للمصلين، هو تتحاب لي كملت الايه هو يدخل قال هادشي ماشي معقول ماشي منطقي، وانا متفق معاه ماشي منطقي، غير هو مازال ما كملتش الايه. راه مازال خصني نقول ويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون. صدق الله العظيم. انا تنقول بان السي يونس علاش دويت ودي بهذا المنطق، لان معنا وليدات ربما الدرس مازال ما داروش ما فينا ضرب هذا المنطق هذا. كنقول لك اسيدي بحال حيت راني مفهوم. كاين 5 د البروتونات هنا، كاين 5 هنا، 6 د النيوترونات 6 لا والو نفس الكود. كاين اللي غيكون عنده هذا المنطق ماشي كيف هذا المنطق حقيقي، كاين اللي في دماغه يؤمن بهذا المنطق السيوس. شكرا. اما الحقيقه كلام اخر. انا نشوف واش غادي يوقع. راه يونس من يدخل قال واحد الكلمه مهمه. هاد الروايو هاد الا عطينا لك قلنا لك شدو يا خويا وسير دوك النويات اللي مجموعين فرقتهم. تصور دابا نعطيك واحد الرمانه نقول لك نقيها لي حبه حبه، غتنقيها تبقى دير تحيد وحده بوحده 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 تبقى تقول اخ عييت. عرفتي شنو عييت؟ معنى درتي واحد لينيرجي، درتي واحد الطاقه اوتروموندي. شتي هاد الروايو هذا الا بغيتي تجي دابا انت تفتو خاصك انت دير لينيرجي، خاص تعطيه طاقه. يعني هنا هذا كاين هنا واحد لو كان ديال لينيرجي، كاين ان كان لينيرجي، كان دينيرجي من طرف هذا. يعني غادي يجي شي واحد يعطي طاقه، غيعطي طاقه لهذا، هذا غيكتسبها وديك الطاقه هي اللي غتخلي ديك النواه تفتت. يعني اش الا كان هذا السيستم عنده واحد لينيرجي انيسيال وهذا غيكون عنده وليداتي واحد لينيرجي فينال، اشنو هي لينيرجي فينال؟ غتكون هي لينيرجي انيسيال اللي كاينه في الاول زائد داكشي اللي عطيتي. ايماجينيا قلت غير ايماجينيا بان عطيتي 8 مات، شكون هي 50 مات؟ هي لينيرجي ماسيك انيسيال. هذه كانت في الاول مازال ما فرقتي والو، جيتي انت عطيتي 8 من عندك، وهذيك 8 اللي عطيتي هي اللي عطاتنا داك التشتت. معنا استعملتي 8 ديال الالكترون فولت باش هذيك النواه درتي ليها فصلتي النويات ديالها.
ملي عطيتيها 8 و5 غتولي 58، اذا غتولي 58 ماري. هذه العمليه ما يمكنش تتم الا ما عطيتيش الانرجي للنواه. خاص راه كاين شي ضرر ملي طلع لك الدماغ باش تفرد تاخذها على الارض تيشدو لي عارفه واش تسرى. شفت هذيك الخريطه هذيك راك عطيتيها طاق باش خبطيه. متفقين يا استاذ؟ هذه غير امثله تضحك ولكن باش نفهموا. بيت القصيد دابا من هنا لهنا اش وقع وليداتي؟ لينيرجي ماستيك تزاد. لينيرجي ماستيك كانت 50 في الاخر لينيرجي ماستيك 58. اذا لينيرجي طلعت. اينشتاين اش قال لي؟ قال لي بان لينيرجي دو ماس est égal à quoi m fois c carré. Puisque c carré c'est une constante, puisque E il a augmenté, donc la masse du système va augmenter. هادشي ماشي انا اللي قلتو، جبت العلاقه ديال اينشتاين. puisque la masse il a augmenté. فهم اشنو هي لا ماس il a augmenté؟ الا كانت لا ماس هنا مثلا، الا كانت لا ماس ديال النوايو مثلا 20 غرام، 20 غرام، اشنو هي لا ماس il a augmenté؟ خاص هادو تعطيك اكثر من 20، تعطيك 21 غرام. يعني ان لا ماس ما تبقاش كونستون، انها تزاد. واحد قال لي استاذ تساليت استاذ اشنو العجب؟ تزاد غرام كيفاش منين جات؟ استاذ دابا كاينه 20 في الاول، قلت لي 20 في الاخر استاذ 21 استاذ زاد غرام تزاد. منين جات 4 غرام؟ جات من الانرجي، سببها هي الانرجي اللي عطيتك. وهذا هو المنطق ديال اينشتاين، الانرجي تحولت الى طاقه. اذا غدا الاستاذ منين يقول لك لا ماس تزاد لا تتفاجأ. تزاد مناش؟ لان الانرجي اللي عطيتي تحولت الى ماذا؟ الى كتله. الطاقه اللي عطينا هذا الشيء وقع امتى؟ وقع الوقت اللي حنا عطينا الانرجي. غير عطينا الانرجي طلعت لا ماس. وفهمها انت عطيتي الانرجي طلعت لا ماس. اذا ديك لا ماس اللي طلعت منين جات؟ من الانرجي اللي عطيتي. هذا سميتها ترانسفورماسيون ديال كوا؟ ترانسفورماسيون دو لينيرجي اون ماس. لينيرجي ولات لا ماس. واحد قال لي راسي ما بغاش يفهم لينيرجي ولات لا ماس. كاين شي حوايج ما يمكنش تفهمهم دابا. المنطق ديال اينشتاين، العلاقه ديال اينشتاين عطاتني هذا الشيء بلا ما بقيت نبش. عندي اون انرجي ولات اون ماس هي واستاذ صافي واضح مزيان. هنا اش غادي يبان؟ غادي تبان لنا واحد الحاجه، غتبان لنا بان كاين واحد الفرق في الكتله ديال النواه. الفرق فين؟ النواه مجموعه والنواه مشتته، هي نفس النوايو ولكن كاين فرق تسمى لو ديفو دو ماس دان نوايو. لو ديفو دو ماس دان نوايو الا مشينا بالارقام اللي عطيتكم هنايا، في الاول كاينه 20 كاينه 21. ديفو دو ماس تيكون بوزيتيف، تيكون بوزيتيف. الا قلنا غادي يكون بوزيتيف معناش غندير؟ غنديرو 21 موان 20. 21 موان 20. شكون هي 21؟ هي لا ماس ديال لي نيوكليون سيباري. شكون هي لا ماس ديال لي نيوكليون سيباري؟ هي العلاقه كامله غتعطينا هي زد ملتيبلي بار كوا لا ماس دان بروتون بلس ا موان زد فوا كوا لا ماس دان نوترون. هادشي اللي كتبت هنا الدراري هي 21. خصني نقص منها 20 موان. شكون هي 20؟ هي لا ماس ديال النوايو. وتناخذوا لا فورميل تنعكريوها والديفو دو ماس تيكون ماذا؟ تيكون بوزيتيف. اذا اي نوايو كيما بغى يكون عنده ان ديفو دو ماس. منين جا الديفو دو ماس؟ جا مناش؟ من الفرق الفرق ديال لا ماس ديال النوايو هو مجموع وبين لا ماس ديالو والنوايات ديالو مفرقين، من تما جا الديفو دو ماس. اذا هاد لا ريلاسيون هي سي لا بروميير ريلاسيون ابروندر بار كيلو. سي محمد، تفضل سي محمد. مرحبا ولدي اتوندي. محمد، سي محمد تفضل. استاذ اسمح لي قاطعتك وراني ما كتبانش لينا الصوره. دابا ولدي مزيان؟ لا استاذ من قبيله ما كتبانش الصوره. ياك ما عندك ولدي الكونيكسيون ضعيفه في الدار؟ ما عرفتش انا نخرج ونعاود نشوف. واخا عاود دخل وخرج ولدي. مرحبا.
الدراري عافاكم اللي تتبان ليه السبوره ما واضحاش يهز يديه. اللي ما تتبانش السبوره واضحه يهز يديه. تقدر تكون بالكونيكسيون، تقدر تكون بشي حاجه اخرى، ما عرفتش. دونك السي محمد ولدي، كاين انت بوحدك اللي هاز يدك، يمكن يكون المشكل. المهم عاود خرجوا ماشي مشكل. الدراري الاخرين الا كان شي واحد السبوره ما تتبانش يهز لامان ديالو مرحبا. غير اسمحوا لي واحد دقيقه. سي محمد راك دخلتي ولدي، نتمنى تكون ليماج كلير عندك. الا ما كانش كلير ولدي، الا كان في الدار عندكم خدامين بالويفي، خصهم يقطعوا لان تياكل تيابسور بها. دونك الدراري غادي نكملوا. الا بان تكلمنا على اش؟ تكلمنا على ديفورماس دا نوعيه. اذا غدا ملي غادي يجي الاستاذ يقول لك كالكول ديفورماس لا فورمولا زد ام بي زد فوا لا ماس دا بروتون بلس لو نومبر دو نوترون فوا لا ماس دا نوترون، هادو بوحدهم هي وفي الاخر غتنقص منه لا ماس ديال النوعيو هو هذا. المساله الثانيه غيقول لك الاستاذ خرج لي لينيرجي دو ليزون دو نوعيو، لينيرجي دو ليزون بالعربيه طاقه الربط. اشنو هي لا ديفينيسيون تاع لينيرجي دو ليزون؟ لا ديفينيسيون ولا ايش لينيرجي دو ليزون دا نوعيو، طاقه الربط. طاقه الربط دا نوعيو هي هذه اللي عطيتكم هنا، هاد 8 مبادئ. هاد 8 مبادئ تتسمى لينيرجي دو ليزون دي نوعيو. انا تعمدت نعطي الارقام باش كومسا تفهموا بسهوله. الا سولتك اشنو هي بالنسبه لك هاد 8، غتقول لي استاذ هاد 8 هي ديك الطاقه اللي عطيتها النواه باش النويات ديالها نفصلهم يبقاو في سكون. شوف راه في الاول النواه الي اوروبا، وهاد لي نيوكليون حتى هما خصهم يكونوا اوروبا. انت باش تجي تفصلهم اش درتي؟ عطيتي هاد الانرجي هادي، يعني هاد الانرجي هي الطاقه التي تم اعطاؤها للمن، ماشي ليا، اعطائها للنواه. علاش عطيتيها ليها؟ باش نفصلوا النويات ديالها. اذا طاقه الربط هي بالعربيه ونترجموا فرونسي، هي الطاقه التي يجب توفيرها لنواه في سكون. من اجل ماذا؟ لفصل نوياتها وتبقى في سكون. فرنسية. Si l'énergie qu'il faut fournir à un noyau européen pour dissocier, disperser, extraire les nucléons européens بالدارجة، هي الطاقة اللي خصنا نعطي لواحد النواة باش نشتتها. ثاني هادي، إذا راه هي هادي، وهادي دابا إلا باغي نحسبها أنا يونس سين شويه، الا بغيت نحسبها غادي نحسبها من لا فورميل ديال اينشتاين. لا فورميل ديال اينشتاين اش تقول؟ لينيرجي هي كوا ام سي كاري. هنا تنديرو دلتا ام فوا سي او كاري. شكون دلتا ام؟ هي الديفو د ماس ديال النواه. تناخدو لو ديفو د ماس تاع النواه تنضربوه في سي كاري. هاد دلتا ام دابا اللي حسبتي هنا غادي تعوضو هنا وضرب في سي كاري وغتخرج لك لينيرجي ماذا؟ لينيرجي دو ليزون. تفكين استاذ. اذا قدام نقول لكم استاذ كالكول ديفو د ماس دا نويو لا فورميل déduire
لينيرجي دو ليزون دو نوايو ها لا فورمول كتعوض هذه بلا فالور ديالها هذه بلا فالور ديالها تجي تبك الهدايا هذه اللي تغرش لكم لينيرجي دو ليزون مع لينيرجي دو ماس راه ماشي بحال كاين اللي يقولوا استاذ واش كاين شي علاقه استاذ دابا بين لينيرجي دو ليزون وبين لينيرجي دو ماس حاولوا تشدوا معايا مزيان الا بغيت نخرج لينيرجي دو ليزون كاين لا فورمول ديال اينشتاين دلتا اتش سي كاري دا غنجي للتمرين ياك غادي نعطيك لا فالور دو سي غادي نعطيك لا فالور دو دلتا ام كي كالكول ولكن بعد غدا غادي ندوز لك من رقم اخر ما غاديش نعطيك لا سي كاري وما غاديش نعطيك ولدي لي دلتا ام في مره استاذ واش غتعطيني غادي نعطيك لينيرجي دو ماس انيسيال ونعطيك لينيرجي دو ماس فينال سمحوا لي الرقم اللي عطيت 8 الثمانيه هذه سي كوا 8 هي 58 موان شحال موان 50 صافي دير كوا شكون 8 هي لينيرجي دو ليزون شكون 58 هي لينيرجي ماسيك فينال وشكون هي 50 هي لينيرجي ماسيك انيسيال اذا لينيرجي دو ليزون تنخرجوها بدو ميثود اما في لي دوني الا بغيتك ما تمحنش غنعطيك لينيرجي دو ماس انيسيال من عندي ونعطيك لينيرجي دو ماس فينال من عندي ودير الكالكول ديالك ومن نبينا عليه السلام بغيت نمحنك شويه في الحساب غادي نعطيك لي فالور ديال ام بي و ا و زد و ام ان طق وغادي نديك تبدا تحسب دونك جوج بيبان الباب الثاني ديال لينيرجي دو ماس شي مرة تيتعطى بواحد الطريقة فنية رائعة جدا هاي طريقة فنية رائعة جدا تيرسموا لكم واحد دياغرام دينيرجي وانا متيقن درتو في لاكلاس تيرسم لك الاستاذ واحد المستقيم تيكتب لك هنا انرجي هاكا انرجي تكتب فيه مثلا ماف انا سير درتو هذا الشيء تيجي تيرسم لكم وليداتي واحد سمحوا لي تقريبا قسمين ربع ساعه نوقف تيرسم لكم واحد جوج مستقيمات بحال هكا وتيحط لكم ارقام هنا مثلا 20 مثلا 50 وعطيك 100 تيجي واحد المستقيم هنا تيرسم فيه النواة اكس يمكن يرسمها ولا يرسمها الفوق الا دار اكس لتحت الفوق اش تيدير شحال بروتون كاينين بحال انا عندي شحال بروتون عندي 5 تيكتب لك انا 5 البروتونات شحال من نيوترون فيه 6 النيوترونات هنا اش داير بلاصه حط فيها النواة مجموعه وبلاصه حط فيها المكونات النواة مفروقين هذه هي النواة مجموعه والبروتون وهادو مع هادو راه هي ولاد النواة معنى هذه راه هادو وهادو راه بحال غير هذه النواة مجموعه وهذه نفس النواة مفرقه دابا السؤال اللي عندي واش النواة مجموعه تكون تحت ولا الفوق الامثله اللي عطيتكم بالنسبه للنواة قبل ما تفرق تجمع عندها واحد لينيرجي دو ماس 50 منين تفرقات تشعر لينيرجي تزاد وستة يعني راه لينيرجي ديال النواة مفروقه كبار من لينيرجي ديال النواة مجموعه وبما ان لو سونس بوزيتيف الفوقاني صافي دير كوا لتحت كنديروا النواة مجموعه وبالنسبه للنويات مفرقين تيجيو ديما الفوق دائما هذا الشيء غتلقاوه في التمارين تلقاو الاستاذ تيحط النواة لتحت وتيدير ليها او زد ديالها بحال هكا وتيطلع الفوق واحد المستقيم تيحط عدد البروتونات ديال الاكس وعدد النيوترونات ديالها النيت ولكن تيحطهم مفروقين بحال هكا وتيكتبوا بيان سور اوروبو بحال هكا تيقول لك جبد لي لينيرجي دو ليزون كاين اللي تيجي تيدير تيقول لي استاذ ما غنجاوبش اعطيني السي واعطيني ديال القائمه استاذ ونحسب لك
ماشي هذه الطريقه الوحيده اللي كاينه. هو راه ما بغاش هادي، ما بغاش هادي، وبغى الاخرى صافي. كاين اللي غيمشي يقول له استاذ لينيرجي دو ليزون هي 20 مال. ما فاهم والو. 20 مال سميتها لينيرجي دو ماس. هي اللي تكلمت. سمحوا لي عافاكم غادي ناخذ الارقام قبيله. انا بديت ب 50، سمحوا لي غندير 50. الرقم الاخر كنت درت فيه 58 وهذا درنا فيه 8. عرفتي 50 شتي خدام نوصل لك واحد المستقيم ياك، ويحط فيه النواه ياك، ويبان لك واحد الرقم هنا ياك. هذا والله ما لينيرجي دو ليزون. اتونسيون، هذا سميتو لينيرجي دو ماس، هو اللي تكلمت فيه قبيل في الطياره. هز عينك الفوق، الرقم اللي هنا والله ما لينيرجي دو ليزون، سميتو لينيرجي دو ماس. ديال من ليطا فينال. فينا هو لينيرجي دو ليزون. الفرق بيناتهم تتشد من هنا للفوق هكا فلاش الفوق. يعني مشيتي منين؟ مشيتي من نواه مجموعه اللي نيوكليون ديالها مفرقين بلا ما تشعر. هذيك هي لينيرجي دو ليزون. واش عرفتي اش تيعني؟ تيعني شديتي النوايو شتتيها صاحبي، شتتي الى لي نوايو لي نيوكليون مفرقين. اذا هاد لا ديفيرونس هي لينيرجي دو ليزون. معلاش غدير لينيرجي دو ليزون؟ هي الفرق ديال هذا الرقم مع هذا. غديروا لي 58 moins 50 هي 8 مال والجواب. اذا دو ميثود pour calculer l'énergie de liaison. اما دياغرام وفي التقدير ديال الله ما يعطيني دياغرام، لان هذا فيه الحساب شويه. الدياغرام فهمتوه. اجيو ناخذ واحد الحساب مثلا ديال واحد النوعين. ناخذ ان اكزومبل ونزيد واحد 5 دقائق 10 دقائق بارك عليكم. ناخذ مثلا نويو ديال اليوم 4 2. كالكولي الديفو ماس ديالك. ديفو ماس قلنا بان الديفو ماس زاد في ام بي بلس ا موان زاد ام ان نوترون موان لا ماس ديال اش او ايكال زاد شحال 2. ها هي 2 فاكتور دو لا ماس دان بروتون بلس شحال ا موان زاد 4 موان 2 سي 2 فوا لا ماس دان نوترون موان لا ماس ديال الهيليوم. لا ماس البروتون تتعطى في لي دوني ما تنحفظوش 1.0087 تقريبا هنا تتبدل. لا ماس دان نوترون 1.0073 ما نحفظوش تتبدل. لا ماس ديال نويو ديال اليوم 4.018 تقريبا ما تنحفظوش اون اي. انا مع الممارسه حفظتهم بلا ما نشرح. هادشي كلشي اون اي. تجيب الحاسبه طق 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 الى اخره. الجواب بماذا قبيله تكلمت على واحد تيبغي يفهم بزاف هذاك الشيء ديال لي زابروكسيماسيون. غادي يشوف 1.0078 غيحيد هذا يقول لك خليها. غادي يشوف 1.0078 غيحيد يقول لك خليها. غيشوف 4.018 استاذ 4.018 كيف هو يحيدها؟ يلا حيد كمل. جوج في واحد شحال هو؟ جوج. جوج في واحد جوج. جوج زائد جوج شحال؟ 4. 4 ناقص 4 صفر. واش انت بعقلك ديفورما الزيرو؟ عرفتي ديفورما الزيرو؟ مخك زاير. لا مخك زاير. ديفورما الزيرو الا كانت ديفورما الزيرو لينيرجي دو ليزون زيرو. اشنو معنيتها؟ معنى ان النواه تفتت بالفاتحه. حطيتي النواه مجموعه درتي لي الفاتحه خويا بحال شي رمانه حطيتيها وقلتي لها يا رمانه تشتي بوحدك وانت تشوفها يا خويا تتفردي بوحدها. ما يمكنش تمرض ولا ما يمكنش. اذا الخطا منين جا من شي حوايج ما تيداروش. ممنوع نقيس الارقام اللي تعطيني. طيب مزيان. جينا يا سيدي هذيك الطاقه ديال طائر لقينا لينيرجي. غادي نرجعوا للمثال اللي قلت لكم قبيله. لينيرجي دو ليزون ديال هاد النواه قلنا هي 8 مال. غيقول لك الاستاذ شحال تاع لينيرجي غادي نحتاج باش نفصل اما بروتون واحد ولا نوترون واحد. دابا هادي
هاد 8 ميفات هي الانرجي اللي غنحتاج كامله باش نفصل هاد الشيء كامل، باش تحيدهم كاملين. دابا غنتكلم على واحد الانرجي تتسمى الانرجي موين دو ليزون باغ نيوكليون. l'énergie moyenne de liaison par nucléaire, il y a l'énergie qu'il faut fournir au noyau pour extraire un proton ou un neutron. بالدارجة تناخذ EL. شكون EL؟ هي الانرجي اللي درتي انت باش تشتت هادو كاملين. الا بغيتي الانرجي واحد قسمها على عدد، قسم شحال عندك هنا 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 قسمها ليهم 11 وهذيك 11 شكون هي؟ هذه هي الانرجي دو ليزون با نيوكليير. كاين فيكم اللي ما يتفقش معايا غيقول لي استاذ دابا البروتون والنوترون ما عندوش نفس لاماس وما ما عندوش نفس لاماس، ما عندهمش نفس لاماس ولكن تقريبا. كاين اللي نظيف مخو يقول لي ما تقسمش استاذ، ربما البروتون ثقيل اكثر من النوترون. الا كان البروتون ثقيل صافي دير ان البروتون غادي يطلب طاقه اكثر من النوترون، هذا منطق. ولكن ما تيكونش فرق بزاف. علاش؟ لان لا ماس دان بحيثه لا ماس دان بروتون ان نوترون تقريبا تساوي. شتي كون كان البروتون فيه كيلو والنوترون فيه غرام والله ما نقسم على 11، لان داك اللي فيه كيلو ثقيل. بحال مثلا تمشي عند الطبيب ياك تقول لي حيد لي الضرس د العقل وحيد لي ديك السنه القداميه راه غتدير لك تحيد، ومولات العقل راه خصو الشوكه خصو تماره خصو غيدير يحيدها لك. اذا ما يمكنليش نقول الانرجي اللي غادي يدير في الضرس د العقل غتساوي الانرجي اللي غادي يدير في الضرس القداميه. ماشي فوق. علاش؟ لان كاين ديفيرونس بيناتهم، لان ديك الساعه كاينه ديفيرونس بيناتهم جوج. اما البروتون والنوترون ما كاينش ديفيرونس في لاس، سي بريسك لا ميم. تما فين تنمشيو باش تنديرو تنقسمو على النومبر كامل. اذا كاين لينيرجي موين. هاد او ال تتكون بالميم. شكون هو لو نومبر دو نيوكليون؟ اذا هنا كاين تحت لي نيوكليون. اذا في الحساب تنكتبوا لا فالور اون ميم. دو البال راه الا خليتيها بالميم بوحدها غادي تكسفها، لان لينيرجي اللي يظن فيها الميم خاصك دير ميم بار نيوكليون. لقيتي مثلا 3 عرفتي اش تعني؟ تعني الا بغيتي تحيد غير ان بروتون ولا تحيد ان نوترون لينيرجي اللي غتخصك هي شحال؟ هي 3000. اوكي استاذ. اذا غادي نريزومي لكم هادشي اللي درنا دابا ان بتي ريزومي. كلمنا على ان نوايو. خدينا اليوم غير نوايو. ان نوايو هو ان نوايو لا اكس ا زد. هاد النوايو اش عنده؟ ديفو د ماس. chaque noyau عنده un défaut de masse. La formule, qu'est-ce qu'on a dit? Il y a Z fois la masse d'un proton plus A moins Z fois la masse d'un neutron moins la masse de X positif. Défaut de masse, c'est la différence entre la masse du noyau في l'état تكون فيه compact مجموع وبين l'état تكون فيه ماذا؟ dispersé ولا dissocié ولا سميه اللي بغيت. نفس العمليه ابري ديفو دو ماس عندنا كوا لينيرجي دو ليزون. هي لينيرجي qu'il faut fournir au noyau pour extraire ces éléments au pôle dispersés ولا الكلمات ماشي مشكل ديالو اللي بغيتو. لا فورميلا شنو هي؟ هي دلتا ام اللي لقيتو فوا سي كاري. الا ما عندكش دلتا ام سي كاري غادي يعطيك دياغرام. اذا سوا كاينه هذه سوا كاينه ديال دياغرام هي لا ماس quoi هي l'énergie de masse quoi finale moins l'énergie de masse quoi initiale. تتكون في الجراف هي هذه initiale تكون فيها النوايو، الفينال تتكون هنايا هي هذه تكونوا فيه لي بروتون اي لي نوترون. تنشدوا لينيرجي فينال تنقصوا لينيرجي انيسيال عطينا كوا لينيرجي دو ليزون. وكاينه لينيرجي دو ليزون با نيوكليير هذه سميتها
l'énergie de liaison du noyau كامل. الثانية سميتها l'énergie de liaison par nucléaire. هي EL est divisé par quoi? Par 1. بقات بارتي بسيطة 5 مينوت وما ندخلش عليكم. سمحوا لي جديتكم شي شوية. كاين شي مرات تيجي تعطيك مثلا دو نوايو أستاذ تعطيك دو نوايو. واحد لو نوايو إكس مثلا A1 Z1 مثلا تعطيكم نوايو إكس A2 Z2. تيقول لك خرج لي لينيرجي دو ليزون الاولى خرج لي لينيرجي دو ليزون ديال الثانيه وتيقول لك كومباري لا ستابيليتي. شكون هو النوايو لو بلو ستابل؟ في الكور غنقول لكم الاساتذه بان لا ستابيليتي اتونسيون تدار بلينيرجي دو ليزون مويان ما تدارش بلينيرجي دو ليزون توتال. يعني خصنا نمشيو نقلبوا على لينيرجي دو ليزون باغ نيكليون دو النوايو الاول والإنرجي دو ليزون باغ نيوكليون ديال الثاني اللي عنده الإنرجي دو ليزون كبر هو لو بلو ستابل. لقيتو باغ اكزومبل بان هذه كبر من هذه اتونسيون ما تنكومباريوش ليزينيرجي دو ليزون اتونسيون تنكومباريو لينيرجي دو ليزون باغ نيوكليون. الا كانت هذه كبر من هذه نقولوا بان لو نوايو 1 est plus stable que le noyau vert. وهنا غادي نذكروا واحد الدياغرام ديال واحد الفيزيسيان راه كلكم تعرفوا سي لا كور ديال أستون. لا كور ديال أستون هي باش غادي نختم هي باش غادي نكمل. لا كور ديال أستون أستون سي فيزيسيان من خلال لي زيتود اللي دار تراسا لينا اون كور اللي فيها موان او. شكون هذيك او؟ l'énergie de liaison par nucléaire. ها الاستاذ علاش دار موان؟ ما كنتش معاه هو دار داكشي شغلو. ها موان او en fonction de quoi? En fonction de ملي تراسا لا كور عطينا واحد لا كور بحال بريسك تقريبا ما تنحفظوش هذا الشيء هذا كومس. هاد لا كور باش فيها بليزيور نوايو هادشي كلشي ديال نوايو. هاد لا كور هادي كلها عامره لي نوايو. مشى شي يدير مشى تياخذ كور نوايو ياك تيشوف ا ديالو تيقلب على تياخذ ا نوايو تيشوف ا ديالو مزيان تيدير ابحاث ديالو شكون سي اسكو ملي تيدير ابحاث ديالو تيقلب على او تيحسبها في الخط الراسي ديال لاكور. في القسم الاستاذ غيقول لك هاد لاكور هادي بدا في الامتحان عطاها لكم ولا في التمارين اش تيقول لك فينا هي البلاصه لا بوزيسيون تاع لي نوايو لي بلو ستابل. لا بوزيسيون ديال لي نوايو لي بلو ستابل. انا متيقن بان الاغلبيه اللي قراو الدرس عرفتوا واش يقولوا الاستاذ كاينين هنايا. انت غادي يقول لك ديمونطري قبل قليل اش قلت لكم ان نوايو لي بلو ستابل الا كانت عنده لينيرجي دو ليزون باغ نيوكليون غراند. عقلوا عليها خص تكون كبيره. انت اش عندك هنا؟ عندك موان او لي مات. الا كانت او كبيره دونك موان اش غتكون؟ كونترير غتكون كونترير. اشنو هي بلو غروند؟ يعني موان غروند. اشنو هي موان غروند باللغه الرياضيات؟ مينيمال. وباللغه الرياضيات هنا ماكسيمال. كل ما كانت او ماكسيمال لو نوايو الي ستابل. صعيب بحال الحجر ولا تفتيه ولا تفتى بزز ودير او ماكسيمال صافي دير موان مينيمال. غتقلب هنا على لاكور فينا هما اللي فينا هي لا زون اللي فيها لا فونكسيون مينيمال. هنا لا فونكسيون ديكرواسونت تقريبا من هنا بقات كونستونت. شوف ابري كرواسونت يعني هاد لا زون هادي هي لا زون اللي فيها لينيرجي مينيمال. اذا سي سكون ابي لا زون دو ستابيليتي. لا زون دو ستابيليتي هادو لي نوايو سون بلو ستابل. لي بروف غادي يعطيكم الارقام هنا غير هما ماشي ارقام يعني قطعيه. انا كاين تيقول 20 كاين تيقول 40 هنا 190 195 اون توكا ما تنحفظوهمش لان بدا في ليكزام الا بغى يعطيك اون كور
يعطيك لا كود يقول لك جبدها ابروكسيماتيف. المهم تيدوروا على 40 هنا تقريبا، ولا تقريبا 195. هذه لا زون دو ستابيليتي. هذا لو سون با ستابل وهذا لو سون با ستابل. وبالتالي لا بارتي الاولى تنكملوها. كاينه البارتي الثانيه فيها الجديد، ما بغيتش ندير اللي غتلفوا بزاف عليكم. في انتظار حصه اخرى ان شاء الله. نتمنى تكونوا استفدتوا. في انتظار حصص اخرى غادي نعلمكم ان شاء الله بحول الله. هذا هو اللي غادي نقول لكم، وتحياتي، وتنطلب الله سبحانه وتعالى باش يوفقكم ان شاء الله. وفي الجروب راني غادي نحط لكم فيديوهات اخرين، ومره غادي نحط لكم التمارين اللي هما كاليتي اللي بغا يفهم شي شويه خصكم تخدموا، لان متوهين بالامتحان الوطني. هذا هو جهدي عليكم، وتنتمنى لكم التوفيق. ليله سعيده، الى اللقاء. الله يوفقكم.